okay، رح نقوم ننام على ال mat، نبلش نايمين على ال mat. so بننزل نقعد بننام. just a second احسن ما يصير هيدا الصفر ويطلع بالتسجيل عم بيصفر. خليني رح انقل، خليكم انتم، انا رح انقل على نايمين على ال mat. عم تسمعوني كلكم معي؟ okay. so رح ننام على ال mat. Just lie down. اجرينا flat على ال mat، legs parallel، ايدي على ال mat. I just lie down and start breathing. عم باخذ نفس. كل شيء بجسمي بال natural position تبعه، يعني ماني عامله ولا اي control على جسمي. I'm just lying down. Inhale and exhale. okay، من هون بجيب ايدي بحطها على العظمات تبع ال hips تبعي. بجيب اول ايد، بلاقي ال bony marks هون العظمات تبع ال hips، بحط اول ايد عليهم، بحط ثاني ايد. okay، باخذ نفس. so اليوم مثل ما قلنا عم نشتغل على ال power house. ال power house اللي هو بيتالف من ال rib cage، ال abs، ال back، ال pelvic floor. so كل هذه المنطقة هي ال power house. so هون رح ناخذ نفس، نبلش بدنا نعلي اول الاجر table top وننزلها. انا عم علي بدي احس انه ايدي عم بيضلوا داقين بالعظمات اللي حاطه ايدي عليهم، so ما بده يتحرك ال pelvic floor. So I inhale, I lift one leg table top. I exhale, نزلها slowly down. So تأعرف حالي إذا ال pelvic floor is stable، ما بدي أحس بولا movement تحت إيدي للعظمات تبع ال pelvic floor. So برجع بعلي تاني. صور رين راح عندها الانترنت. فكرت انا راح عندي، طلعت هيك فكرت لما اشتقت لك. اهلا نيفال، joyeux Noël. Merci pareillement. Ça va bien? Ça va, ça va. Oui رين معك. Okay، صار عندنا مشكل، ما بعرف شو صار بالانترنت، راح ورجعنا. انتم معي كلكم؟ Yes. Okay، رح نرجع ننام على ال mat. So كنا عم نعمل، كنا وصلنا both legs up tabletop. Lie down. بنعلي اول اجر table top، بنعلي ثاني اجر table top، كنا عم ننزل one leg down and up, other leg down and up. Okay، رح نعمل بعد 4 times. بننزل بطلع، بننزل بطلع. So عم حس بجسمي إذا pelvic floor is stable. One more time, last time. Down, up, down, up. خلي اجري both table top، بحط ايدي على او خلي ايدي على ال bony marks تبع pelvic floor. I squeeze my legs، بقرب اجري بكبسهم على بعضهم، pointing the toes، داعسة بنزين. I inhale, I exhale، بنزل الاجرتين down وبطلعهم up. بنزل قد جسمي بيسمح لي، على طول بلحق جسمي، بلحق my body قد بيقدر هو ينزل. So I go down, inhaling down, exhaling up. بنزل لمطرح ما يعمل arc ال lower back، ال lower back بده يضل دائق بال mat. I'm going down and up. 3, 4, 5, and 6. بقرب my leg to my chest، برتاح شوي، باخذ نفس. برجع بطلع اجري table top، ماني I'm not squeezing، اجري parallel. بجيب ايدي بحطهم ورا راسي، انا نعمل chest lift. Okay، انا نعلي ال chest، ال rib cage، ال sternum على ال mat. So رح I inhale، بكبس ال lower back على ال mat. ال exhale I lift my chest up and down, up and down. I inhale and exhale behind the chest. وقف. I inhale, I exhale on the chest. 4, 5, 6, 7, and 8. بنزل بقرب كمان اجري على ال chest، برتاح شوي، باخذ نفس. Big inhale and exhale. برجع برد اجري table top، نزل ايدي على ال mat، بحطهم على ال mat، palm كابسين على ال mat، shoulder open. Okay، هون على ال inhale عم طلع ايدي overhead، على ال exhale عم نزل وعم بعلي ال chest، برد ايدي لمحلهم وبعلي ال chest. Inhale، نزل ال chest وبعلي ايدي overhead. Exhale، بعلي ال chest وبنزل ايدي. 2 more times. Inhale، بعلي ايدي overhead. Exhale، بعلي ال chest وبنزل ايدي. Last time. Overhead. وهون بنزل ايدي، بخلي ال chest عالي وبلش اعمل tapping بال 100. I inhale for 5 counts, I exhale for 5 counts. Inhale, 2, 3, 4, 5, exhale, 2, 3, 4, 5. بده في يعلق extend the legs لفوق، يا اما 90 degrees يا اما بنزلهم 45 degrees. Heel squeeze together، كعب اجري عم شدوا على بعضه وعم بعمل tapping. Inhale, 2, 3, 4, 5, exhale, 2, 3, 4, 5, in, 2, 3, 4, 5, up, 2, 3, 4, 5, in, 2. فينا نخلي اجرينا table top، فينا نعليهم in, 2, 3, 4, 5, up, 2, 3, 4, 5, last time, in, 2, 3, 4, 5, up, 2, 3, 4, 5. بسكر اجري، بنزل بنزل chest، بعمل leg to chest، برتاح شوي. okay، من هون رح نرجع ننزل اجرينا على ال mat. okay، هون انا رح ال exercise رح انا رح نعمله، رح اعطي modification له. طلع اول اجر table top، طلع ثاني اجر table top، باخذ ال V position تبعي، بفتح ايدي 45 degree حدي، باخذ نفس وبنزل الاجرتين على one side، inhale down، exhale up. في اعملها هيك، واللي بحس انه هيك صعب عليه في نزل اجري على ال mat، يحط اصابيعه على ال mat، اصابيع اجرينا على ال mat، وبنزل اجري to one side وبرجع بطلعهم to the other side. okay، so عندنا two choices، either ايدي بيكونوا table top V position، ايدي مفتوحين 45 degree، عم بنزل to one side. اكيد لما عم بنزل one side ال hip ال opposite side عم يطلع على ال mat، بوقف باخذ نفس، على ال exhale بطلع اجري. so فينا نكون اجرينا على ال mat، عم نزلهم على one side وعم بطلع، وعم نزلهم على ثاني side وعم بطلع. okay، رح نعملها 8 times. So inhale to prepare, exhale start going to one side. بنزل على ميل الشمال let's say او على ميل اليمين. اهم شيء هون لما انزل على one side ال hip رح يطلع، بس ال shoulders قد ما فيي بدي اخليهم على ال mat اثنيناتهم. بوقف باخذ نفس، برجع بطلع على النص، باخذ نفس، بنزل على الثاني ميل، بوقف باخذ نفس، برجع بطلع اجري. So down, up, down على الثاني ميل، up. ذكركم انه فينا نكون down اجرينا على ال mat، عم ببرمن من side ل side. 4، 5، inhale down, exhale up. 6، 7. Last time, 8. هون بقرب شوي على ال chest، برتاح شوي، برجع ايدي ورا راسي، both arms بحطهم ورا راسي، بخلي اجري table top position parallel لبعضهم. بدي اعلي one shoulder، بدي اعلي كتفي اليمين، قربه على اجري الشمال. okay، اجري ما عم يتحركوا، عم يضلوا table top. exhale عم ببرم كانه بدي ادق الكتف بركبه اجري الشمال، وبنزل. برجع باخذ نفس، exhale بطلع كتف الشمال على ميل اليمين وبنزل. Cross, down, cross, down. 3، and 4. عم باخذ نفس وعم بتحرك. من هون رح بلش انا وعم طلع كتفي على اجري الشمال، عم نزل اجري الشمال على الارض، عم دق اصابعي بالارض وانا عم نزلها، عم طلع اجري الشمال، خليها 90 degrees bend، نزلها، طلع كتفي الشمال على اجري اليمين، اجري اليمين عم تنزل على ال mat وعم تطلع. 2، 3، and last time 4. Okay, بنزل left to chest، برتاح. Okay, من هون I extend both legs، بفتح اجري بحطهم على ال mat، باخذ نفس وببرم على one side. Okay؟ نبرم على ال side. So جسمنا بال side lying، تتذكر رح اطعج ايدي والقي راسي عليها. جسمي is straight اذا بدي، واذا كنت بعدني beginner شوي بقرب اجري شوي diagonal لقدام على زاوية ال mat. Okay، بحطهم diagonal. Okay، ال hips ما بدهم يكونوا طاعجين لقدام ولا لورا، straight. Okay، بجيب ايدي اللي فوق بحطها تحت ال rib cage وبعلي ال rib cage، بعلي، بيكون في هون فراغ بين خصرتي وال mat. So لساعد حالي في جيب ايدي واكبس ال rib cage تعلي، او في بطريقة ثانية حط ايدي على ال hip هون بشده نزول. Okay، so هي الشد نزول بتعلي لي ال rib cage على ال mat. Okay، برجع بخلي حالي بهي ال position، بلقي ايدي على ال mat تساعدني، وراح بلش انا في position اجري كعب اجري بعضهم toes بعيد عن بعضهم، بدي اعلي اجري both up and down، بعلي الاجرتين up and down. So inhale up, exhale down. 3 4 5 and 6. Okay، بضلني فوق بلش اعمل بدعس بنزين وبشيل اجري على البنزين، pointing and flexing. I point, I flex, I point, I flex. بدعس بنزين، بشيل اجري على البنزين، point, flex, point, flex. بنزل اجري شوي شوي على ال mat، بروح لل feet stretch، برتاح شوي، بسكر على حالي، باخذ نفس وببرم على بطني. Okay، هون لما نكون نايمين prone على بطننا، عيوننا عم يقروا الكتاب قدامنا، ايدي الكوع ايدي على مستوى ال shoulder، ايدي حدي على ال mat، عم شد بايدي على ال mat وعم علي ال chest، عم قرب، عم بروح لقدام، ايدي عم يشدوا لورا، راسي عم يروح لقدام وعم بطلع up and down، عم علي ال chest. Inhale انا واقفة، exhale انا وعم علي وعم طول رقبتي، ما بعلي رقبتي لفوق، بتضل رقبتي align مع جسمي، بطلع بنزل. So up and down, up. عم بكبس ال pubic bone على ال mat تساعدني علي اكثر. One more time, up and down. هلا بنفس ال position بجيب ايدي بحطهم حد فخادي تحت، بنزلهم لتحت، كمان باخذ نفس وبعلي chest وبنزل، ايدي حد فخادي، اجري عم يكبسوا على الارض تيساعدوني اطلع اكثر، عم علي chest وعم بنزل، up down up. هلا بخلي ال chest عالي، بعلي اجري اثنيناتهم على الارض، بقرب ايدي لقدام قدام راسي وبلش اعمل swimming. Swim، عم حرك ايدي واجري بال opposite side، ايدي اليمين مع اجري الشمال، كانه عم اسبح، ما بدي اغرق بالمي، بدي ضلني اسبح اسبح اسبح، عم بتنفس. بعد مرتين، 1 2، نزل ايدي بحطهم حدي، طلع حالي ل child pose وبرتاح. هون رح نبرم على other side. Okay، كمان برجع على نفس ال position، اجري يا اما لقدام diagonal يا اما straight مع جسمي، بجيب ايدي بعلي خصرتي او بكبس على ال hips لحتى اعلي هون. Okay، اجري in V position، باخذ نفس، بعلي both legs up and down. 2 3 4 5 6 7 8، خليهم فوق. I point بدعس بنزين، I flex, point, flex, point, flex. 4 5 6 7 and 8. كيف سكر على حالي بقول stretch and I relax. Okay، من هون رح نرجع نبرم على بطننا، نعمل low plank. Okay، low plank، بحط ايدي كواعي على ال mat، كوعي تحت كتفي، ايدي على ال mat، بكبس على اجري لاطلع لل plank position، shoulder blades عم بكبسهم لتحت. Okay، باخذ نفس وبلش I point، بعمل point ل one leg، بدعس بنزين باجر، بلش طلعها ونزلها up and down، بطلع بنزل. اذا صعب علينا ال low plank فينا نحط ركباتنا على ال mat، بطلع اجر وبنزلها. اذا في ضلني عالي ضلني عالي بطلع اجر وبنزلها. 2 3 4 5 6، خلي اجري، طلع اجري الثاني، بلش عليها ونزلها. 1 2 3 4 5 and 6. Okay، برجع برجع حالي لل child pose، برتاح. من هون بطلع على ال all fours. Okay، ال wrist تحت ال shoulder، ال knee تحت ال hip. بدنا نعمل cat stretch. So باخذ نفس، بطلع بطني، بعمل curve بظهري لفوق. I exhale، باخذ نفسي، بكبس على ايدي لحتى اعمل stretching لل upper back. Inhale، exhale، برجع بنزل وبعمل arc بظهري. برجع بطلع بنزل. 2 more times، up down up. رجع حالي لورا، child pose. نرجع نطلع نقعد على ال all fours، sorry. باخذ نفس وبلش علي ايد لقدام وبمد اجري لورا، ايد عم تروح، ايد الشمال بتروح لقدام، اجري اليمين بتفتح وبسكر، برجع بالثاني ميل بفتح وبسكر. رح نعملها 4 times. Open, close, open, close. Last time, open, close, open, close. كمان برجع لل child pose. باخذ نفس هون، بقرب شوي ال butt تبعي لقدام و stretch اكثر ال arms، نزل صدري اكثر على ال mat. باخذ نفس وبرجع على ال child pose. برجع بقعد على اجري، برجع بطلع شوي لقدام، بعلي عن اجري وبقرب ايدي قد ما في لقدام، بنزل chest وراسي على ال mat. وبرجع لورا. من هون بعمل rounding لظهري، ببلش اقعد، بقعد على اجري، بعمل shoulder rolls. 1 2 3 4، reverse، 2 3 4. And thank you for joining. Session سريعة خلصت، بس حركنا كل جسمنا الصبح. ميرسي ران. اشربوا tea. Bye. Bye ران، merci beaucoup. لكم. Bye. Bye.